الكلب ده متقوي كده يا عم بابا. رابط ايه يا بيلي؟ شفت اللي معاه؟ ايه ده؟ ايه اللي معاك ده يا بيلي؟ يا لهوي ده كلب. ده ايه ده؟ نوعه ايه ده يا بيلي؟ ده نوعه جرف اللولو. لولو جريفون؟ بيقتل الناس، بيموت ناس. يا لهوي انت جايبه ليه يا بيلي؟ عشان يحرسنا يحرسنا ازاي لما يعني؟ نتجوز. طب بقول لك ايه، الواد فؤاد اخوك بيخاف من الكلاب قوي، ما نخوفه بيه. مصلحة يا بنت. ماشي بس يجي بس المهم ايه الموضوع اللي بتاع امبارح ده ايه؟ يا بيلي روح هات لنا فطار. لا مش هجيب حاجة. امشي بعد اذنك، مش هجيب حاجة. لا يا بيلي هتنزل عشان جعان. اما ما تشيتش وربنا هسأل عليك الكلب ده، فبراحتك بقى. يا لهوي اول ما جايب خلع. شايفه يا بنت؟ شايفه ايوه انا يا بطل بيلي. ازاي؟ ايوه عارفه عارفه يا بيلي. رايك؟ بقول لك ايه، ما تجيب لي كلب لولو زي ده. اجيب كلب لولو واجيبهولك وفي الاخر تسيبيني تجوزتنيش ولا ايه؟ يلا يا معفن. شبه بتاع بنت الجزمه. يا بنت كلب خد تعالى. هتمسك اضربه. خد